خوتي وخواتاتي العزاز، السلام عليكم. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا، حلقة جديدة وقناة جديدة من سلسلة شحال كيتخلصوا القنوات. المهم اخوتي، بزاف في التعاليق قلتوا لي محمد والراضيه، محمد والراضيه، حيت هضرت على علي ومراته قلتوا حتى محمد والراضي خاصك تهضر عليهم، زعما الا كنتي مصداقية وهادي وهادي، ماشي مشكل، مرحبا نهضروا عليهم. ولكن للامانة خاصنا نقولوا واحد الحاجة، محمد والراضيه من بين الناس اللي خدموا بزاف في اليوتيوب، قدامين في اليوتيوب، ضربوا تماره في اليوتيوب، ولكن ما كانتش القناة ديالهم، يعني ضربوا تماره مع دوك الناس وحرقوا l'image ديالهم مع دوك الناس، لان ملي كتعشش بزاف في اليوتيوب صافي الناس، المهم ماشي بحال ملي يلاه كتبان كيكون عندك اقبال اكثر. كاع القنوات حنا كاملين فهمتي نفس الشيء، الانسان ما حدو كيقدم الجمهور كيقلل، ملي كيكون جديد كيكون واحد الجمهور كبير، واخا ماشي مشكل. وقيته اللي كان اليوتيوب فيه الفلوس بزاف وفيه القرمومه كما كنقولوا، فيه المحسنين وداك الشيء، هما كانوا مع الطرف الاخر، كانوا مع الاخرين، ما كانوش مستقلين بذاتهم. هاد القناة اللي غادي نتكلموا عليها، المهم حيت كاين جوج، هذه تكريات في 6 جوان 2022، نقدروا نقولوا دابا عامين ونص، 3 سنين max، هي هذيك عامين ونص، نقولوا عامين ونص. في هاد العامين ونص المشاهدة متذبذبه، مرة طالعه مرة نازله. المهم كتشوف فيديوهات من 43 49 44 49 61 51. المهم متوسط المشاهدة نقدروا نديروه في 50,000، voilà. donc المتوسط المشاهدة في حدود 50,000. المحتوى مهم، بدوي، متنوع، فيه زعما روتينات، داكشي زوين، يعني صراحة يعني داكشي تبارك الله غزال. اصلا الراضيه حادقه، هذه بلا ما نهضروا، مرا ونص راه هي اللي كانت مروجه ومحركه كما كنقولوا القناة الاخرى المليونيه. المهم ما عليناش، غنعرض عليهم في عرسي. نقولوا عليهم في التعاليق، قولوا راه قال لكم ناقد المنتقدين، راه مرحبا بكم في العرس. يسمع لي هضرت على المداخل ما يجيش. المهم بالنسبة لهاد 50,000 متوسط المشاهدة ديال 50,000، فيقدر يجيب من يعني ال minimum لما جاب والو غيجيب 8000 درهم هاد المشاهدات. donc الا بغيتو شي قنوات اللي قل من هاد المشاهدة، يعني راه غتعرفهم كيتخلصوا قل من 8000 درهم. شي عندهم شي قنوات اللي عندهم اكثر من هاد المشاهدة غير راه هذا اكثر. donc ال minimum c'est هو 8000 درهم، 8000 درهم، 800 اورو، هي هذيك c'est le minimum. donc الا كانوا بعض الشهور طالعين يقدروا يوصلوا المليون، 2 3 4، ولكن في بعض الشهور. دابا انا كنعطيكم ال minimum، ولكن يعني la plupart du temps يعني يقدر يجيوك 2 شهور ولا 3 شهور طالعين صافي، ولكن الاغلبية ديال الشهور مثلا العام فيه 12 شهر، الا جاوك 10 شهور طايحين وجوج شهور طالعين، راه ما غاديش نقولوا حنا ديما راه غادي نحكموا بان ديما عندك طالع، لا. donc هذه بالنسبة لهاد القناة هذه. غادي نشوفوا القناة الثانية. القناة بالنسبة للقناة الثانية محمد الراضيه فاميلي. donc كنشوفوا امتى كرياوها، حتى هي في 2022. بالنسبة للفيديوهات فيها 17 21 40 32 23، ولكن الفيديوهات ماشي chaque jour، لا ماشي plutôt، ماشي كما كنقولوا ديال متداول، مشات لي الكلمة. المهم كملوا من عندكم صافي. يعني المشاهدة متذبذبه صافي، هي هذيك. بالنسبة لهاد القناة هادي ما تجيب لهم شنو نقول لكم، تجيب واحد 2000 درهم، 2500 درهم شهريا، هذا هو اللي كاين، هذا الشيء اللي كاين. ولكن انا اللي تنحيي فيهم الشجاعة ديالهم، انه بالرغم من المشاكل اللي وقعات ومن داكشي، ومشاو وعاودوا بداو من جديد، من جده وجديد، ومشاو مزيان، برافو عليهم. الانسان قالك علمني كيف اصطاد سمكة خير من ان تعطيني كل يوم سمكة. Donc محمد والراضيه كما كنقولوا هربوا من الاستعمار. اش غنقول لك، اش غادي نقول لكم اخوتي، اش غادي نقول لكم، يعني انسان واحد القناة اللي كنتي كضرب فيها تماره وكتشد 2000 درهم ولا 3000 درهم، شي صدقه اللي كنتي غتشدها خاص يشوفك العالم، حتى تيشوفوك امه لا اله الا الله محمد رسول الله، حتى كتشوفك كاملة عاد كيعطيوك ديك الصدقة اللي اصلا مصيفطينها غير الجواد، اللي مصيفطها غير الناس الزوينة والناس الملاح. Donc ها قال لي نبقى عزري ولا زواج دالله مكتوبي. المهم يعني افضل حاجة هي انه كما قلنا انه داروا قناة ديالهم وخير وبركة، معززين مكرمين، عارفين بانه هاد المداخل اللي قلنا راه كاين مصاريف كذلك. ومثال شوف راه كنعاود نقولها ونكررها، راه القنوات هاد الفلوس اللي كيشدوا راه ما كيبقى، راه ماشي كيقرقوا عليهم، راه كيحركوا بهم الاقتصاد، راه مزيان. شوف راه هذا واحد الباب اللي صراحة خاصو الله القسم خاص تكون تشجيع. علاش؟ تخيل معايا انك كما كنقولوا هاد الناس اللي كيتخلصوا في السوشيال ميديا، شوف شحال كيتقداو، يعني كيخرجوا كيخسروا الفلوس عند الخطاره عند الكزار، يعني فلوس كتجي من برا. تخيل معايا، OK غتقولوا لي فلوس باردة، سيدي الا كانت هاد الفلوس البارده بحال هكا غتفيد الاقتصاد ديال البلاد وغترجع بالنفع على الجميع، مرحبا. ويلي يوتيوب راه شركة عالمية، شركة اليوتيوب société، grande société، ماشي هذا. Donc راه بحال تخيل معايا بحال شركة اجنبية جاية فاتحة عندك projet في بلادك، شركة ومخدمه الناس. هي اليوتيوب شحال هاز ديال البشر، وانا منهم، ماشي ما نكذبش، الحمد لله. تخيل معايا كلشي يعني كيتخلصوا هنا، وديك العملة الصعبة اللي كتدخل ما غاداش تعاود تخرج، لان الناس اللي مثلا كيجي مستثمر تيحل عندك شركة في بلادك، OK تيخدم اليد العاملة وداك الشيء، ولكن داك الفلوس اللي تيجمع راه خاصو يخرجها هو من عندك انت بالدولار، يعني انت ما كتستافدش معاه. يعني الدولة راه تقدر تكون مستافده من المداخل ديال السوشيال ميديا، مزيان، c'est très bien، راه حتى هي مصدر ديال العملة الصعبة. نجيبو شوية من هنا وشوية من هنا وشوية من هنا وشوية من اجل وباش بلادنا تزيد لقدام. علاش هاد الدول الكبرى كيفاش تولات كبرى غير هكاك؟ المهم ما عليناش، كنا في مداخل محمد الرادي، تولينا في السياسة الاقتصادية العالمية. المهم دوزو بخير، وهادو هما المداخل ديال محمد الرادية، والسلام عليكم.